بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاية أسكشهير. ولاية أسكشهير تقع في دولة تركيا في منطقة الأناضول. يبلغ عدد سكان ولاية أسكشهير تقريبا 1,000,000 نسمة. تبعد عن مدينة أنقرة 230 كيلو متر، وتبعد عن مدينة اسطنبول تقريبا 330 كيلو متر. تنقسم المدينة إلى قسمين، منطقة أودنبازارı ومنطقة تباباشı. يفصل المنطقتين نهر البورسوك تشاي. مدينة أسكشهير لا يوجد فيها بحر، يوجد فيها نهر يسمى نهر البورسوك. طبعا بالنسبة للمواصلات في مدينة أسكشهير في ولاية أسكشهير، المواصلات عدة مواصلات، يوجد منها الترامفاي اللي هو أمامك يذهب من طرف المدينة إلى طرف المدينة، ويوجد أيضا الباصات الحافلات، ويوجد أيضا الميكروبوس اللي هو يسمى الدولموش، وتوجد أيضا التاكسيات. يعني في ولاية أسكشهير لا يوجد مكان لا يوجد فيه مواصلات، سواء القرى والأرياف وسواء المدينة وسواء أطراف المدينة. بعد ما تكلمنا عن مدينة أسكشهير وعن المواصلات، نتكلم الآن على المناطق السياحية واللي هو أهم موجود في فيديونا اليوم. طبعا مدينة أسكشهير فيها مناطق سياحية كثيرة جدا كثيرة جدا، مثلا المتاحف، منها متحف الشمع والمتحف العصري ومتاحف كثيرة جدا. وأيضا يوجد فيها ما يسمى بقصر سندريلا اللي هو بارك سازوفا. طبعا من مزايا ولاية أسكشهير يوجد فيها عدة يعني مناطق خضراء، وتسمى بالمنطقة الخضراء صيفا. طبعا يكون في كل منطقة في ولاية أسكشهير متنزهات وألعاب للأطفال، يكون الدخول إلها مجاني في جميع أوقات السنة، ومناطق ترفيهية سواء للكبار وسواء للأطفال، وساحات للألعاب الرياضة في جميع مناطق ولاية أسكشهير، وحتى في أطراف المدينة والقرى والأرياف. ما يميز ولاية أسكشهير عن بقية الولايات هو حقيقة تكون لا يوجد فيها أطراف ولا يوجد فيها مركز، تقريبا مدينة ملمومة، يعني مدينة صح سكانها 1,000,000 نسمة تقريبا، ولكن مدينة ليست بالكبيرة جدا، ولكن تسمى بيوكشهير، يعني من البلديات الكبرى. طبعا مدينة أسكشهير من مميزاتها أيضا فيها سوق كبير جدا، سوق ملابس وأسواق، يعني أسواق يعني محتويات كاملة، يعني لا تحتاج ذهاب إلى مدينة أخرى، تكون أسواقها جميلة جدا وبراقة وبضاعاتها جيدة جدا. وفيها أيضا مراكز تسوق الماركات العالمية المنتشرة في كل البلدان اللي هي ديفاكتو وإلسي ومافي وجميع الماركات تقريبا. وأيضا في أسكشهير في ولاية أسكشهير يوجد عدة مولات، مراكز التسوق. المولات منها الإيس بارك اللي هو أشهر مول موجود في الولاية، ومول البوينر اللي هو يقع في وسط المدينة. تقريبا يوجد 4 إلى 5 مولات موجودة في ولاية أسكشهير. طبعا من المعروف عن ولاية أسكشهير وتقريبا جميع الولايات التركية لا ننسى الجوامع الموجودة تقريبا في كل محلة. في ولاية أسكشهير يوجد جامع، وتعتبر هذه من المميزات الجميلة جدا في الولاية. طبعا من ضمنها جامع الرشادية اللي هو أكبر جامع في ولاية أسكشهير، وهذا كرشون جامي الموجود الجامع التاريخي في هذه الولاية. طبعا لا ننسى الطقس وحالة الطقس في ولاية أسكشهير.
في ولاية أسكشهير يكون الطقس في الشتاء بارد جدا. يبدأ موسم الشتاء تقريبا من 15/10 وينتهي في 15/4، يعني شتاء طويل جدا تقريبا 6 أشهر، ويكون بارد جدا. تصل درجة الحرارة في الشتاء تقريبا إلى -15 أو -10 في الشتاء. وفي الربيع يبدأ 15/4 ويبدأ الموسم الصيفي تقريبا 1/6، ويكون درجة الحرارة أعلى درجة حرارة في الصيف هي 34 درجة مئوية بدون رطوبة، يعني الجو في الصيف جميل جدا جدا، ولكن في الشتاء بارد أيضا جدا جدا. طبعا من أهم المواضيع في هذا التقرير هو متوسط أسعار الإيجارات في ولاية أسكشهير. متوسط أسعار الإيجارات تقريبا من 1000 ليرة تقريبا صعودا إلى 3500 ليرة للشقق الفارغة. وأيضا أسعار الشراء والبيع تقريبا من 25,000 دولار صعودا إلى 50 أو 60 ألف دولار. هذا متوسط سعر الشقق اللي جميع الأجانب يجلسون فيه ويشترون هكذا شقق في ولاية أسكشهير. طبعا بالمناسبة من ضمن المواصلات لا يوجد مطار في ولاية أسكشهير، لا يوجد مطار في ولاية أسكشهير، ولكن يوجد مطار فقط إلى هولندا وإلى بلجيكا. من أهم المواضيع هو الجامعات. يوجد في ولاية أسكشهير 3 جامعات: جامعة عثمان غازي، وجامعة جامعة الأناضول، وجامعة أسكشهير التقنية. بالنسبة للمدارس يوجد مدارس تركية، ويوجد مدرسة عربية واحدة في ولاية أسكشهير. طبعا في ولاية أسكشهير في معظم المدن التركية يوجد بازارات، أسواق الخضروات، تسمى بازار باللغة التركية. في كل يوم في ولاية أسكشهير وفي جميع المدن التركية يفتح أسواق في كل منطقة، يعني على أيام الأسبوع في كل منطقة. وأيضا يوجد ماركتات لتسوق المواد الغذائية اللي هي البيم والشوك وال101، تكون دائما تكون أرخص من الأسواق العادية. نهاية فيديونا هو في ولاية أسكشهير فيها جالية عربية كبيرة تسكن في هذه الولاية من جميع البلدان العربية، ولكن أكثر ما يقطنون ويسكنون في هذه الولاية هم من الجالية العراقية والجالية السورية. وأيضا يوجد عدة بلدان أخرى مثل أفغانستان وإيران والأردن واليمن ومن كثير من البلدان العربية. حقيقة هذا التقرير كان موجه لجميع الناس لكي يشاهدوا مدينة أسكشهير وتعريف عن مدينة أسكشهير. إذا عجبك هذا التقرير يرجى إعجاب للفيديو واشتراك بالقناة، وتحياتي لكم في تقرير ثاني.